للمرة الأولى وجه الرئيس السوري أحمد الشرع إنذارا مباشرا إلى قوات سوريا الديمقراطية قسد وقائدها مظلوم عبدي على خلفية التحذيرات التي أطلقها من مماطلة تلك المجموعات في الاندماج بالجيش السوري. الشرع أعلن أنه حال استمرار قوات سوريا الديمقراطية في أسلوبها الذي ضاقت به ذرعا كل من تركيا والعراق، فإن آخر مهلة لها حتى شهر ديسمبر المقبل، وإلا ستضطر تركيا إلى التدخل عسكريا ضد قسد. إنذار الشرع أتى بالتزامن مع التعاون العسكري التركي السوري والتنسيق المتبادل بالتزامن مع ضغوط إقليمية تمارسها أنقرة لإنهاء الدور العسكري لقوات قسد.